موسى عصاه في القديم رسمت شكل الصليب البهي بضربها اليم وبشط مائه حيث فرعون غرق، وأما إسرائيل فقد نجا بأقدامه منشدا لله منجده. يا من بأبعد نظر شتت السماء في البدء ووطدت الأرض على المياه، ثبتني لأستطير فوصاياك صخرتي، وليس من قدوس سواك يا محب البشر. يا رب يا قوتي وحدك قدرتي، يا إلهي أنت من لم ينفصل عن حضن الآب، أنت بهجتي وقد افتقرت ميراثك عندما افتقر. لذا مع النبي حبقوق سأهتف يا لمجدك يا محب البشر. لما اقصيتني عنك يا نورا لا يغرب وليس لي سواك، فمن سوء حظي تغشاني ظلام ليل الهلاك، فإليك أضرع سهل أمامي درب العودة وألمها بسروج وصاياك. آثامي زادت علي فسار يا منقذي إلي، واحمل أثقال الشرور وارفعها عن منكبي، لأنني أصرخ فاستمعني يا من ليس يصعب عليك شيء. الله قد انحدر قديما في بابل فتهيبت النار، والفتيان الأبرار قد رقصوا في الأتون وهم فرحين كما لو كانوا في روضة هاتفين. أيا إله أبينا أنت مبارك، أحمل أتون ملك الكلدانيين بغضب سبعة أضعاف لعبدة الإله، لكنهم سلموا ونجوا بقدرة أعظم. وأما هو لما رآهم هتف يا فتيان باركوا الباري، ويا كهنة سبحوه، ويا شعب ارفعوه على مدى الأدهار. احتارت السماء ماذا تقول حين ظهر الله بالجسد بين البشر، وأقطار الأرض لا في ذهول، وصار البطن أرحب من السماوات بطن البتول. لذا أم الإله من كافة الأفواه لك تعظيم دون ما خمول.